ومعانا ومعاكم فيلم الخيال والاكشن والتشويق والاثاره مورتال. عايزك تتحمس معايا ويلا بينا. وبيبدا فيلمنا في غابه في النرويج مع صاحبنا إيريك. بيكون لوحده في الغابه وبيبان على جسمه علامات الحروق ومش بيكون قادر انه يستحمل وجع، فبيخرج من الغابه وبيروح لاقرب مكان فيه ناس عشان يشوف اي حاجه ترطب على الحروق، وبيلاقي بيت قريب فبينط من الشباك عشان يسرق اي مرطب، وبيروح يخش حمام البنزينه وبيرطب على الجرح بتاعه ويلف عليه شاش، ويبص لنفسه يلاقي شعره ودقنه طوله شوية، شكله بقاله كتير في الغابة، فبيحلق شعره ويروق على حاله. وبيخرج من البنزيمة علشان يرجع تاني للغابة، فبيقابله شوية شباب يتنمروا ويتريقوا على شكله بس ما يردش عليهم وبيمشي. بس الشباب ما سابوهوش في حاله، وراح واحد من الشباب اسمه أولي بيرخم عليه وإيريك يقول له مالكش دعوة بيا، لكن أولي بيزقه ويقع إيريك ويقول له بلاش، وأولي مش مبطل رخامة وإيريك يقول له افتكر إنه قلت لك بلاش واتكل يلا علشان مش فاضيلك، ولو لمستني تاني هحرقك وافتكر اني قلت لك بلاش. لكن اولي كان رخم جدا وما سمعش الكلام، عشان إيريك يا دوب يلمسه نلاقي ان اولي بيقع ويموت فورا. ويشوف صحاب اولي اللي حصل فبيرنوا على البوليس، وبيجيبوا البوليس يقبض على إيريك وياخدوه على القسم. ويحاول رجال الشرطة يتكلموا معاه، لكن إيريك مش بيرد على حد ورافض الكلام تماما، عشان الضابط هنريك يرن على الدكتورة كريستين، دكتورة في علم النفس، علشان تتكلم مع إيريك. ولما تيجي الدكتورة كريستين بيحكي لها هنريك اللي حصل وبيوريها صورة لإيريك عشان ترد على الدكتورة وتقول له إنها شافت صورته قبل كده. فبيقول لها هنريك إنه نفس الشخص اللي كان متهم في قضية الحريقة اللي حصلت من 3 سنين في مزرعة أودي اللي مات فيها 5 أشخاص، ولحد الآن ما قدرناش نوصل لسبب الحريقة. وبعدين بنعرف إن إيريك نصه أمريكي والنص التاني نرويجي، وإنه راجل رحالة وعايش معظم حياته في الغابات. وبيقول لها إن الأهم دلوقتي إننا نعرف حقيقة قتل إيريك لأولي وإيه السبب في الجريمة وإيه هو الدافع. وبتخش كريستين لإيريك في غرفة الحجز عشان تتكلم معاه، وبتلاقيه قاعد في ركن الأوضة ومش عايز يتكلم ولا يتحرك، لكن كريستين بتقدر إنها تقومه وتشد انتباهه وبتتكلم معاه وبتسأله إيه اللي حصل في حريقة المزرعة وإيه السبب إن كل الموجودين ماتوا. فبيرد عليها ويقول لها إن اللي ماتوا دول كانوا عيلته، وإنه الوحيد اللي عايش ومفيش تفسير عن سبب الحريقة. ويقول لها إنه ما يعرفش أي حاجة وما عندوش أي معلومات عن اللي حصل، لكن كريستين مش بتصدقه. ويرد عليها إيريك يقول لها إنه هيخليها تشوف بعينيها دلوقتي، ويوريها إنه يقدر يتحكم في أي حاجة بعينه ويحرك المية بإيده كمان. ويقول لها إن جسمه بيطلع حرارة شديدة جدا لدرجة إنها ممكن تحرق كل حاجة حواليه، وبيحط إيده على الترابيزة الخشب فبتتحرق تماما. ومش بس الترابيزة، الاسم كله بيتحرق، وإيريك ما عندوش القدرة إنه يوقف اللي بيحصل. وبتحاول كريستين تهديه وتشجعه إنه يسيطر على نفسه ويحاول يمنع الحريق، وفعلا بيسمع الكلام وبيسيطر على أعصابه ويهدى وكل حاجة بترجع زي ما كانت. وبعدين السفارة الأمريكية خدت خبر عن إيريك، فبتيجي ناس من السفارة الأمريكية بيطلبوا يتكلموا مع إيريك علشان ياخدوه أمريكا ويستجوبوه هناك ويعرفوا هو إيه. وقبل ما ياخدوه كريستين بتحذرهم تقول لهم إن إيريك لا يمكن السيطرة عليه وممكن يحرق الطيارة ويموت كل الناس، ولكن الأمريكان يعرفوها إنهم هيخدروه وينيموه علشان ما يتحركش وما يعملش حاجة. وبيخدروه وبياخدوه على الطيارة وبيتحركوا، بس في الطريق بيحصل كارثة. إيريك بيصحى وحرارته ارتفعت جدا، وبيصحى وهو متعصب جدا ومش قادرين يسيطروا عليه. في الوقت ده بنكتشف ان إيريك مش بس بيتحكم في الحرارة وممكن يولع الدنيا حواليه، ده يقدر يتحكم في كل قوى الطبيعة. فبنلاقي السما بتغيم وبتمطر بغزارة وبرق ورعد شغالين علشان تضربهم صعقة برق ويموت كل اللي في الطيارة ما عدا القائدة، وبتقع الطيارة في البحر. وبيقدر إيريك ان هو يفك نفسه وينقذ قائدة الطيارة ويطلع على البر. وبعدين بيوصل فريق الإنقاذ لكن ما يلاقوش إيريك. وفي الوقت ده بتكون الدكتورة كريستين شافت الأخبار وعرفت اللي حصل، وبيروح لها إيريك وبيطلب مساعدتها، فبتقرر إنها تساعده وتسأله إيه اللي حصل، لكن هو أساسا مش فاهم نفسه ولا ليه بيحصل ده كله معاه. فبتاخده كريستين معاها البيت عشان تقدر تساعده، فبيقلع التيشيرت وبتشوف جسمه اللي عامل زي حتة اللحمة المحروقة حرفيا. وفي الوقت ده أم كريستين بترن عليها وكريستين بتحكي لها اللي حصل، فامها بتقول لها انت لازم تسلمي إيريك للشرطة لانه كده خارج عن القانون ومجرم وممكن يعرض حياتك للخطر. وبيصحى إيريك من النوم عشان يقول لها ان ده كله بيحصل غصب عنه وانه ما كانش قاصد يقتل او يأذي اي حد، ده كله خارج عن ارادته. فبترد عليه كريستين بتقول له انه لازم يسلم نفسه للشرطة ووقتها يثبت ليهم انه بريء. وبتاخده وبيروحوا يركبوا العربية، فبتبص له كريستين نظرة جميلة وتحضنه
وزي ما في الحب من أول نظرة، في الحب من أول جريمة. الحب معرفش لا مكان ولا زمان. وبعدين السما طلعت والعصفور صوصو والجو بديع وقفل على كل المواضيع، وبيقول لها إيريك إنه بس يفكر في الحاجات دي فبتحصل. فتبص له كريستين وتفكر وتغير رأيها، بدل ما تخليه يسلم نفسه تقف جنبه لحد ما يوصلوا للتفسير اللي بيحصل مع إيريك. فبتقرر تاخده وتروح للمزرعة اللي حصل فيها الحريقة من 3 سنين وماتت عيلته فيها، عشان ده ممكن يفكره واحتمال إن ده يساعده. وفي طريقهم للمزرعة بيخش البنزين عشان يفولوا العربية، فبيلاقوا إن الشرطة منزلة في الأخبار صورة لإيريك وإنه مطلوب القبض عليه هو وكريستين. مش كنت سمعت كلام أمك يا كريستين؟ أدي الحب واللي بناخده منه. وهم ماشيين عامل البنزين ما بيشوفهم ويتعرف عليهم، فبيبلغوا البوليس على طول. وفي الطريق إيريك أخيرا حب يتكلم ويشرح لكريستين اللي بيحصل معاه، فبيقول لها إن وقت ما بيتعصب كل حاجة بتختفي من قدامه أكنه بيروح عالم تاني، ومش بيشوف غير شجرة عملاقة. وأثناء هما بيتكلموا يسمعوا صوت سرينة البوليس وراهم، فبيدوسوا بنزين ويجوا عند النفق يلاقوا البوليس عامل كمين، فيقفوا والشرطة تطلب منهم إنهم يسلموا نفسهم بهدوء وبدون شوشرة. فبتحاول كريستين تتكلم مع الضابط وتطلب إنهم ما يضربوش نار، ويقوم الضابط واكل كريستين بالنص عشان نلاقي إيريك بيزعق وبيتعصب جامد جدا، وبيقول له مالكش دعوة وشيل إيدك من عليها. فالضابط بيرد عليه يقول له مش شايل. فيتعصب إيريك جدا ويفقد السيطرة على نفسه، عشان تتحول الدنيا حواليه رعد وبرق ومطر وزعابيب. والضابط بيقول له هدي الدنيا شوية يا إيريك، مش مستاهل ده كله. لكن إيريك يقلب ثور ملك العواصف ويجمع البرق في إيده ويعمل حماية عليه هو وكريستين. وبنلاحظ إن جسم إيريك بيتحرق، وتحاول كريستين تهديه وفعلا تهديه، لكن بيغمى عليه. وبيجي لهم هنريك مدير القسم وبيقول لهم إن هو هيساعدهم، وبيروحوا للمستشفى. وهنريك بيقول لكريستين أنا ما كنتش ناوي أساعدكم، بس لما شفت اللي حصل قلت إن ممكن يكون إيريك ليه علاقة بالآلهة، وخفت أذيه الآلهة تغضب مني. طبعا ده فيلم هم وخيالهم، والحمد لله لينا رب واحد لا نعبد إلا إياه. ونرجع للفيلم. بيسمعوا في الراديو عن اللي حصل وإزاي إن إيريك قدر يسيطر على قوة الطبيعة، وبيروحوا المستشفى. فبيصحى إيريك يلاقي نفسه جوه جهاز الرنين المغناطيسي بيعملوا عليه إشاعة، وبتقوله كريستين هدي أعصابك عشان ما يحصلش كارثة تانية. لكن إيريك بيحس بألم شديد وبيخرج منه شحنات كهربائية عالية جدا لدرجة إن النور قطع في المستشفى. بتخش ممرضة تقول لهم إن في طفل كان في العناية المركزة مات بسبب انقطاع التيار. فيسمع إيريك الممرضة وبيروح للطفل عشان ينقذه أو يحاول ينقذه. وهو ماشي رايح للطفل بيشوف أبو أولي اللي قتل ابنه في أول الفيلم، وبيرفع المسدس وعايز يقتل إيريك، لكن إيريك بيقول له سيبني أنقذ الطفل دلوقتي وبرجع لك تاني. فبيصعب عليه ويسيبه يروح للطفل. وبيخش أوضة الإنعاش يلاقي الدكاترة فقدوا الأمل إنهم ينقذوا الطفل، عشان يطلب منهم إيريك إن هو يتدخل ويحط إيده على قلب الطفل فبينتفض ويرجع تاني للحياة، ويبقى عمل حاجة عدلة من أول الفيلم. وبعدين بياخدهم هنريك عشان يروحوا للمزرعة. وفي الطريق هنريك بيدي كريستين كتاب مكتوب فيه إن بعد موت كل آلهة النرويج بينزل ابن الإله بيبني مزرعة في أوضي، عشان لما يرجعوا للحياة تاني يلاقوا كل المعرفة بتاعتهم موجودة. وبيقول لها إن المزرعة بتاعت إيريك ممكن تكون هي مزرعة الآلهة، وإن إيريك من نسل الآلهة. وبعدين بيدخلوا المزرعة وإيريك ياخد له جولة في المكان عشان يحاول يفتكر أي حاجة أو إيه اللي حصل قبل كده، عشان يوصل لمكان في المزرعة ويقع على الأرض ويقول لهم إنه مش قادر يقف خالص، ويقول لهم كمان إنهم لازم يحفروا في المكان اللي هو وقع فيه. فبيبعت هنريك يجيب معدات حفر وبيحفروا يلاقوا حفرة بتودي لمكان أثري. وبينزل هنريك الأول هو وكريستين عشان يعرفوا إيه اللي تحت. فبينزلوا بيلاقوا كتابات على الجدران، وبيقول لها هنريك إن هي دي المعرفة اللي كان قصده عليها. وبيلاقوا شجرة محفورة على الجدار، فبيقول لها هنريك إن دي شجرة العالم، رسومات عن العوالم التسعة بتاعت أساطير النرويج. وكمان بيلاقي صندوق مقفول، وبيقول لها إن لازم إيريك هو اللي يفتحه. ويطلع هنريك ويقول لإيريك هيعمل إيه وإنه لازم ينزل ويطلع بسرعة. وبينزل إيريك عشان يشوف كل الكتابات ويشوف الشجرة اللي كان بيشوفها لما بيجيله الحالة. وبعدين إيريك بيوصل للصندوق وبيفتحه عشان يلاقي جوانتي وحزام جلد ومطرقة حديد. فبيلبس إيريك الجوانتي وبيمسك المطرقة، فبيلاقي بتخرج منها قوة شديدة جدا. فبيكلم كريستين ويقول لها على اللي شافه تحت وعلى اللي لقاه. فبتفرح كريستين عشان تتأكد إن هو ابن الآلهة فعلا، وبتقول له اطلع يلا. في الوقت ده بيكون الشرطة حاوطت المكان والقناصين في كل مكان مستنيين خروج إيريك عشان يقتلوه. ولما بيطلع إيريك كريستين بتجري عليه عشان تحضنه. في الوقت ده بيكون القناص خد الأمر إن هو يقتل إيريك، ولما القناص بيضرب النار الطلقة بتيجي في كريستين وبتموت. وبيحاول إيريك إن هو ينقذها أو ينعشها، لكن للأسف كريستين ماتت.
واللي بيخلي إيريك في حالة عصبية شديدة جدا، وبيمسك المطرقة ويوجهها عشان كل الصواعق تتجمع في المطرقة، والجو بيتغير تماما، رعد وبرق ومطر وغيوم، ومن شدة عصبية إيريك بيدمر المكان ويقتل كل الموجودين. والمرة دي مش بيحرق المزرعة بس، ده بيحرق القرية كلها انتقاما لموت كريستين. وبينتهي فيلمنا. أتمنى يكون عجبكم، وشكرا لحسن استماعكم. سلام.